السلام عليكم، مرحبا بخوتنا كاع وكاع، نموت عليكم. احسن fans عادل الميلودي، ال live المباشر عاوتاني وديما على غفلة. يلا مرحبا مرحبا، زيد زيد بالبالة. اليوم الحقيقة في الدقيقة، اليوم غنبهدل لك شي وحدين شحال هادي ميكنا على موجبدونا، فهمتيني؟ ما احنا اصلا بغينا نديرو عقلنا وبغينا نميكو على هاد ال live وما نبقاوش نديرو هاد ال live فهمتيني؟ لان شي وحدين قال لك اسيدي راه عادل الميلودي كيبقى يسب وعير، فهمتيني؟ نتحدى اي واحد يقول لك هذا عادل الميلودي كيسب وعير، شي واحد سبيتو جاب غير هكا قلت ليه انت راك ما مزيان بقيت كنسبو ونعايرو. انا كنسب اي واحد كيسبني كيعايرني كنعايرو، normal normal. اي واحد كاع اللي شي واحد نتسنى شي واحد، انت ولا اي واحد يسبك شي واحد وما عرفتيش، انت راك ما مزيانش، انت راه ما كدافعش على حقك، normal. انا الا عرفتي واحد تلقاه كيعايرني، ما كنجيش كنعاير مالي حمق. غا خويا الله يحفظك ليا، غا اجي السلام عليكم السلام، اجي عاير مال هذا مال هذا، صافي هادشي اللي كاين. اخوتي عندنا les fans زوينين، عندنا ناس زوينين، عندنا ناس كنموتوا عليهم هنا، ما يمكنش لينا نعايرهم. حنا كنعايروا الناس اللي ما كيستاهلوش، كاين منهم عدد منهم، كاينين الناس ما كيستاهلوش، بزاف ديال الناس ما كيستاهلوش، هذا هو الواقع. l'essentiel من هادشي كامل هو انني ندخل في الموضوع، لانني عندي الموضوع كبير اليوم بزاف، عندي موضوع كبير. لان اليوم دخلت فقت الصباح، مشيت ال journal جريدة الصباح، لقيت فيها نورا الزيزواري ما بغاش تفاك مني، يعني ما بغاش تفاك. هاد نورا الزيزواري نزيدك، نورا الزيزواري المرتشيه اللي كنقول لك دائما، اللي مشيتي دعيتيني، اللي تفاهمتي انت وداك القرد ديال المسمار اللي دائما كنحترمو ما بغاش يحترمني وما بغاش يبعد مني، لان ديما كنغزك، لان كيسحب راسو شي حاجة. هذاك رانا كنقول هو عارفه بانه غير قرد، هذا قرد و d'origine قرد، قرد بالمباشر، هذاك قرد قرد وبالمباشر. هذاك القرد ديال المسماهر اللي عطاك 15000 درهم باش انت تدعيني، باش تقول لهم عادي راه كيعايرني، وتقول لهم عادي راه بغيت منو، تقول المحامي ديالك دافع عليا عادل خصو يعطيني تعويض 80 مليون. انا نعطيك تعويض من لانني انا سبيت، انا راه ما كنسبش، انا باش عارفين ما كنسبش. هو القاضي قال لك السيد ما عنده حتى شي حاجة بانه كيسبك، حتى انا ما كنسبش، ولكن كنقول لك انت مرتشيه، لانك انت كنتي مراة بصح ما غتلبسيش الحوايج ديال مرتي. راه مرتي مسكينه مبري عطاتك ريحه، عطاتك حوايج ديالها، بالحوايج ديالها وكتعايريها. حرشي وعطيناك 4000 درهم، داك ما قلتي لي خويا عادل فيا المرارة، وانت مشيتي ديري سميتو على المعدة، درتي عملية على المعدة باش تضعفي زعما شوية تكون انت عقر. القرود كيمشيوها مع القرود normal. انا ما انا ماشي تسنيني نقول لك شي حاجة ولا نقول لك انت كديري، لا اختي انا مع واحد الانسان الحمد لله عندنا ناس بعدا ماشي بحالك. انت كتمشي للكباريات وتصوري مع الروج، انت في الكباري ومليون الف عام كنلقاك في الكباري كاينه، فهمتيني كاينه، وما كنحاشيهاش لك. شحال هادي ملي كان ملي هذيك عادل كما كتبتي ال journal، عادل كيغني في الكباريات والشيشات الرخاص. خوك هذا عادل الميلودي عنده شيشة ديالو، عنده قهوة ديال شيشة ديالو ماشي رخاص ديالو. الحمد لله عندنا هاد الموسيقى هادي، حنا غير كنتوحش les fans ديالي والناس اللي كيحبوا عادل الميلودي باش انا نكمل معكم بهاد الموسيقى، لانني عندي جمهور كبير، عندي جمهور عريض وبزاف كاع. normal انت اللي كتهضري عليا انا، انت انور الزيزواري اللي كتسناني باغا 80 مليون، انت غتاخدي سير سير باغا 80 مليون، 80 مليون انت مشاركة وانت وصافي سير اصاحبي. هاد 80 مليون هذا اللي باغي انتيا ديالاش؟ ديال شكون انت بعدا؟ شكون بعدا؟ لان جا صحابي عام من موراك بانوا واعرين، بانوا خطيرين عليك بزاف، واعرين وبزاف. لما انا راه بزاف عليك تهضر عليا انا ما عنديش مشكل، انا عندي fans زوينين، عندي ناس كيحبوني لوجه الله، ما عنديش منافقين. المنافقين اللي كينافقوا غير راسهم، ما عندهمش غير ينافقوني انا، هذا هو الواقع. اما انت يا انسانه فاشلة في الحياة ديالك، وقلت لك شحال وانا كنعاود نقول لك انت انسانه منهزمه في الحياة ديالك، وقلت لك شحال وانا كنعاود نقولها لك انت انسانه ما صحفية ما تلعبه، انت انسانه رشيويه، يعني ما عندك ما عاود كتكتبي عليا انا في الجرو ديال نورا الفواري. لا زعما داك النهار صيفط كتقول لي وخديجة عبد المؤمن عطاتك العصير، خديجة عبد المؤمن بيني وبينها كنتعاير وكنساب وكنتحاب، وانا ديك خديجة عبد المؤمن اختي ونموت عليها، انسانه طلعت شريفه والله عمرها دارت عايرنا وتسابينا، في الاخر طلعت مراة. اما انت حياتك كلها وانت كتاخذي في الرشوه. وعطاك السيد عطيك 15000 درهم باش عطى المحامي، ودايرين عليا رافعين عليا دعوه باش انكم نتوما غتربحوني انا باش ديو 80 مليون انت وداك بوصماير اللي كيضرب عين من التحت باش كيبان هو راه ما كيدير والو. السيد راه خدام عيب الجديد وواعر وما كيدير حتى شي حاجه، وبصيفطك انت كي الحماره وغادا كتهضري على عباد الله. ما فهمتش انا كيفاش هاد القضية ديالك. انت ما بغاش بعدي مني انا، ولكن انا دابا غني جبتيني دابا راه ما عمري ما غنبعد منك، حياتك كاملة غنبقى تابعك بحال شي كلب كحل، غنعذبك في الحياة ديالك. انورا الزيزواري المرتشيه، فهمتيني؟ انا ما غنقول لك لا داك الكلام اللي كتبتي لهم ذاك النهار، قال لي عادل وقال لي، حتى انا ما كنقولش داكشي، انا ولد الناس مربي، انا ما كنقولش ديك الهضرة، لان ديك الهضرة فيك، الهضرة اللي قلتي لهم حيت فيك، وما كانتش فيك ما تصيفطهاش اليوم. انا كنجيك نيشان، انت مرتشيه وانا عطيتك 4000 درهم، قلتي لي غندير عملية على المرارة، مشي درتي على المعدة، كتلبسي حوايج ديال مرتي والريحه كديري ديال مرتي والصنداله اللي لابسه ديال مرتي، وكتعايري تعايريني. علاش كون عندك النفس؟ انت اصلا ما غاديش تعايري normal، لان ما عندكش النفس، وجاو صحفيات من موراك وداروا لاباس وما عندكش النفس، لانك انت بدون مستوى، انت انسانه فاشلة في الحياة ديالك. هذا هو الواقع. انورا الزيزواري. هذا بالنسبة لك جريدة الصباح اللي كاتبه لي انت بعدا كتسند. اما هاد عادل الميلودي راه ملي كيدير ال live راه كيديروا غير لخوتو لحبابو لصحابو فقط. انا كنبغي يعني نتجاوب مع خوتي وحبابي، هادشي اللي كاين. انا ما عنديش كرام انا نبقى نعاير فيهم. علاش نبقى نعاير في عباد الله؟ لا جاروا لي هاد الناس مساكن، انا نبقى نعاير فيهم. جاروا لي ما داروا لي غير اجي وعاير، انا زعما كاع حمق للدرجة طان صافي. هادشي اللي كاين. الناس ما داروا لي حتى شي حاجة، نقول لهم اجي خوتي راه انتم درتوا لي ودرتوا لي، ونوض نسب ونعاير. وانا نتحدى اي واحد قال لك عادل، انا ولد الناس اخوتي، انا ولد الناس ولد عائلة الحمد لله، ما عندي لا بي لا مو، عايش بكتافي وبذراعي، وعايش من 17 عام وانا مدبر على راسي، خارج الزنقة مدبر على راسي. ملي دبرت على راسي وملي بغيت نطلع شوية داك الساعة راك كندبر عليك زيزواري باش كتبي لي شوية في ال journal في الصباح، كنت كتقول لي عادل وفنان واعر. شحال هادي نجبد لك ال journal باش كتبع ليا بحال هكا، عادل وكا مصيبة وطلعت العصاروخيه وعادل ومنار. ونهار اللي داز معنا مع الدوزيم، نهار دابز كل السبب ديالي من غير كنتي. يلا قول لي غير شكون السبب ديالي من غير كنتي، غير وريني دابا. انت قلتي لهم بان في ال journal راه عادل بحال ما نعرف شنو هو، ما فهمت انا والله ما فهمت بالله العلي العظيم كيفاش كديري، الله اعلم. ما بغاش تدخل لي الراس ديالي. عادل كاتب عليه مينا ورا دابا ورا عماد نتيفي ويقاضي عادل الميلودي ودوزيم وقيامك حلا، وانت دايرة هذه البلبلة كاملة. علاش؟ حيت القرض مدبر عليك، القرض كيضرب من التحت وانت معوله، لان هذه الهضرة كون ما كانش القرض ما غاديش تكوني انت اصلا. هذا القرض هذا راه ما عياش ما يدبر عليك، بارك عليك صافي، راه دبر عليك ودبر على العالم وخرج واحد ال disque دابا قال لك ديالو، ما عنده هو ديال مامين، هو ما عنده حتى علاقة به بعدا ذاك ال disque اصلا. وال disque ديال هذاك داك اختي عيني هذاك مروان بقى كيشريو في ليفي، زعما راه ما عمرك ما تكون غير الحماق حماقي اللي عطيتك انا القرض، ما عمرك ما غتطلع بشي حاجة واحدة اخرى. عطيتك الحماق حماقي بنتي بها غتسناني حتى نعطيك شي حاجة واحدة اخرى، تسنى تعطيك شي حاجة اخرى. اما بالنسبة لهاد الخدمة صحاب راسك خدمتي زعما في واحد جوج مهرجانات، كيبان لك راه عادي العام اللي فات خدم 25 مهرجان، 25 مهرجان. هاد العام اللي باغي نتوما ديروا لي البلباله وتحرش عليا هنا وتقول لي بحال العام اللي فات انا نخدم في هذا القرض. كيقول لك اسيدي القرض اللي هو مسمار القرض، قال لك اسيدي انا في مهرجان ديال وجده، مهرجان ديال وجده انا داك مومن مونتي كريستو بقيت كنقول ليه، بقيت كنسب ونعير داك الشاف عبد المتيتو داك منعم الشاف، وقال لي وانا نضهشر وانا ندير لهم هكا وما يتخلعوا. ولكن هذا العام هما عيطوا لك هذا العام، شي تبهدي اللي كيدير عيطوا لك هذا العام حيت ضهشرتي الاخرين. Normal غتضهشرهم غادي نعيطوا لك. ما فهمتش انا، ما فهمتش غادي نعيطوا لك شنو غادي يقولوا لك، شنو غتغني، شنو غتقول. راه الناس عايقين بك، راه une fois طلع الخشبات تنباع عليهم تماك، راه ما كاينش، راه ما عمرك ما تكون وما عمرك ما كاين، راه ما كاينش. فهمتيني؟ حنا الا كنا كنتعايروا مع الداودي بصح نتعايروا مع الداودي نتعايروا، ولكن الداودي راه فنان، هذاك نتعايروا كيعجبني الحال ملي كتعاير مع واحد يكون فنان normal عادي جدا، داك الشيء راه عادي وجدا ديال بصح. فين عندك انت المشكلة؟ ما فهمتش انا والله ما فهمت. في هذا هو الواقع، نتعايروا مع العالم انا، فهمتيني؟ وانت راه درتي، وانت راك فعلتي، وانت راك تركتي، ومصيفط لي انا محرش عليا داك واحد فهمتيني، مصيفط لي. الصحفية مرتشيه باش تهضر عليا. ديروا عقلكم اصاحبي، ديروا عقلكم وسيروا قلبوا لكم على شي خدمة وسيروا تخدموا. انت المهرجان والجدانه على يقين بالهضره اللي قلتي لي فمك، قلتي لي انا بهدلتهم، بهدلت عبد المؤمن، بهدلت مؤمن مونتي كريستو، وبهدلت منعم الشيف، وبقيت عليهم بالسبان والمعير، وقلت لهم علاش دوزي يدخل ب 20 مليون وانا ولد المنطقة ما ندوش، وانا ومن هنا وانا من اللي وانا من بهدلتيهم زعما فرعنتي عليهم وانت تدوز. وهذا العام هذه ناض كتشري في عباد الله، هذا مهرجان من هنا لا عادي لا راه معايير اخنوش. انت اللي كتقولي انت يا نور الزيزواري اللي قلتي لي معايير السي بن كيران، السي بن كيران كنحبوه نموت عليه، داك السيد كنحبو انا كنموت عليه. وقلتي لي معايير الوزير اللي هو عبد العزيز اخنوش، انا نتحداك جيب لي شي نهار نعاير هذا السيد هذا. علاش غنعايرو؟ علاش بيني وبينه نعاير اي وزير ونعاير اي واحد؟ علاش بيني وبينهم انا كاع؟ علاش غادي نعايرهم؟ علاش غادي يعايروني؟ مالهم انا موقفين؟ انا راه خدام على راسي الحمد لله، عندي مشاريع ديالي ما عنديش مشكل كرام. انا ما فهمتيني، ماشي كنتسنى، راه انا الا سكت راني غنحبس الحمد لله، بلا ما نغني بلا ما ندير والو الحمد لله، عندي باش نعيش وباش نعيش ولادي، ما عنديش غرام ديال المشكل. كي كنتي المرتشيه الا ما دبروش عليك والله ما تعيشي نهار اقسم بالله، لانك انت مرتشيه. وانا ما غاديش نقول لك لا فعله ولا تركه باش ما تاخذيش 80 مليون، لان انا ماشي ميسي. منين نكون انا هو ميسي نعطيك ديك الساعة 80 مليون، وانت وداك القرض اللي معاك اللي نتوما متفقين عليا بجوجكم، راه بربي ما غتصوروا حتى شي حاجة. وهذا العام الحمد لله ولله الحمد راني خدام على راسي. اللي كتقول انت في الشيشة، الشيشة رخاص كتغني في كباريات رخاص، والشيشه راه هو اللي كيغني في كباريات رخاص والشيشه رخاص. اما حنا راه كنغنيو باي بلاصة في العالم. شنو مهرجان وجده دز فيه، موازين دز فيه، جيت سيد فرنسا دز فيه، فين شنو اي حاجة في الاوبرا يا ما نعرف فين شنو فين هنا بلاصة بغيتي اي حاجة واعرة عندك انت. اللي حاجة دز فيها انا راه ما دازو فيها بزاف ديال الفنانين اللي هما واعرين بزاف، راه دز فيها انا ما دازوش فيها هما. عاد انت كتهضر عليا لا واحد قرض ما عنده حتى علاقة مع الواقع وغتبقى تهضري ليا عليه. شكون هذا كي هو اللي هضر عليا لا واحد قرض سميتو موس ماهر قرض، كنعرفوا غير قرض يعني ما عنده حتى علاقة مع الفن. هاد موس ماهر كان خدام مع واحد داك عمر طوطو، كان كيدير معاه غير مزيان، ما عقلش على عمر طوطو. و organisa صاحبي ديالو امين المش، احسن organise، دري زوين غزال. شحال كنت كنتعاير انا وصيفطوا ليا يتعاير معايا، صيفطوا ليا مسكين تعاير ما فاهم والو، كيقول لي هادي فهمتيني. وهذاك السيد اللي هو امين المش راه ما سلكش، يعني ما سلمش من جرد ديك القرض، حتى هو ما زقلو حتى يعني هو عطاه. علاش كيفاش عطاه الله اعلم، ما فهمتش انا كيف. والدري خدام 100 عام وهازو، راه هو اللي عطاك style، راه هو اللي ردك، هو راه القرداوي راه هو اللي ردك كاين بصح، راه ما دار لك حتى شي حاجة هذاك. علاش هو كتقول لهم انا دخلت 3 ايام، انت دخلتي شي 3 ايام سير جبتي ليه البوليس. انت راجل جيب واحد ردك بنادم شحال هادي تجيب ليه البوليس، انت راجل انت صاحبي organise ديالك تجيب ليه البوليس يا صاحبي. واش انت هادي رجل هادي؟ اين عمرها كانت رجل، واخا يكون هذا organise مكافر كاع ما عمره ما كان، وتنوض دير ليه انت وتجيب ليه البوليس. علاش شنو دار لك مسكين سيد بوالديه بقيامك على بولادو تنوض انت تدخلوا اللعب. شكون انت؟ شكون انت في ملك الله كيدفو؟ شكون انت يا القرد؟ شكون انت؟ انت وداك القرد اللي كترشى، اللي كتاخذ الاموال، هذيك المصيبة، داك ما عرفتش انا، ما عندها حتى وصف، لان الجو صحفية عمر موراها وبانوا واعرين. هي كانت دار الواجهة، حيدوا لها الواجهة، بقات في ذاك الصباح ما عندها حتى انسانه مكمشه في الحياة ديالها، انسانه ما عندها حتى علاقة مع، كتبقى تهضر بزاف بزاف على بزاف، هادشي هضره بزاف وبزاف. شكون نتوما في ملك الله كاع اللي كتبقاو تحاربوا في عباد الله؟ اللي جا عندكم نتوما تردوه حتى لعبه. مالكم اصاحبي؟ مالكم على هاد العجب هذا؟ مالكم اصاحبي ما كتبغوش تمروا؟ كتشوف حنا احترمنا الناس، حنا احترمنا الفيسبوك، احترمنا الناس ديال الفيسبوك، بيكنا على ال live، ما بقيناش كنديروا حنا كاع هاد ال live، ميكنا عليه صافي باحتراما لهاد الناس هادو. فهمتي؟ انا حسيت راسي بسلت عليهم صافي، قلت اخويا صافي ما عندنا ما نديرو حنا كاع بهاد ال live، ما عندنا ما نديرو. ولكن باش نفيق انا صباح لك ال journal كاتبه عليا انت عي مرتشيه ديال الخلا، ما جيت حتى شي انسان وقلت حتى شي انسانه غنحترموك، ولكن انت انسانه صحفية مرتشيه ما كتعرفيش الصحافة. دبر عليك السيد البارح، جاية اليوم على الصباح تكتبي عليا انا. مالك؟ ما لقيتي ما يدار، بان لك هاد عادل الميلودي في ال plan. عادل الميلودي راه خدام، عنده جوج وليدات الحمد لله، راه بعيات وعايش، عنده fans زوينين، عنده ناس كيحبوه الحمد لله. الانسان اللي يكون عنده ناس كيحبوه بارك عليا، ما عنديش شي حاجة واحدة اخرى. لا راه عاير سي بن كيران وعاير سي عبد، انا علاش غنعاير انا السي عبد العزيز اخنوش وغنعاير سي بن كيران؟ انا ما يمكنش ليا نعاير هاد الناس. انا كنهضر بحالي بحال ايها الشعب، فهمتي؟ كنهضر على حكومه، مجتمع، حكومه، اللي كاين هو اللي كاين. وهاد الهضرة كتقال في الشعب، الشعب كيقولها، ماشي انا اللي كان. انا كنشوف شنو واقع في الفيسبوك كنرد داكشي، يعني كنوضحوا داكشي اللي كنفهم انا كنقولوا فقط. بالنسبة للمعيور، انا كندخل بنادم انا كنلقاه كيعارني، ما درت ليه والو، كيعارني، شنو درت ليه؟ غير وريني هذا بنادم كيعارني انا شنو درت، حيت كنهضر غينوض يعارني، ما لاقي والو غادي ينوض يعارني. و normal انا كيطلع لي الدم، راه انا راه بشر، انا راه عندي نفس انا وعندي، راه normal بنادم كيعارني غادي نعايرو، normal. راه اي واحد غيلقى شي واحد، راه تكون غادي في الزنقة شي واحد سير هكا غتجي تجاوبو، راه normal. اما باش تقول لي انت انا ما اختي انا عندي fans زوين، انا كنحترمهم احتراما، انا تراب ديال الرجال، تراب ديال الرجال، ما يمكنش ليا نعاير، لان انا ماشي كلب بقى نبح، انا راه ماشي كلب. انا كنهضر مع الناس خوتي، انا كنهضر مع خوتي، انا les fans ديالي كنتعامل معاهم، كنتعاون معاهم عادي، عندي ما عنديش غرام ديال المشكل. وهما les fans بزاف كيجيو عندي للقهوه، الشيشه، كيعيشوا الحياة السعيده، وخوتي دائما خوتي. انا كما صيفط واحد ال message البارح، قلت لك انا ما كرهتش كاع les fans اللي عندي نعرض عليهم عندي كاملين يجيو عندي، ولكن المنافقين ما خلاوناش. المنافقين بحال هاد المرتشيه اللي منافقه، انسانه منافقه منافقه منافقه. عطينا بك كنتي بعدا كون فيك الخير، قول هذا عادل عطاني 4000 درهم باش ندير عملية على المراره، قول بعدا غير داك مرت عادل بعدا جابت لينا حويجات بعدا باش نلبسوا. عرفتي شحال جابت ديال الحوايج ولا ما عارفاش؟ راه باش تلبسي عامين، عرفتي شحال ديال الحوايج؟ راه sac كبير ديال الحوايج اللي جابت لك بالرواح والماركه، كاين على الماركه، ما عمرك حياتك لبستي الماركه، تلبسيها ما عمرتي انا. هي هذه نورا الزيزواري، نورا الزيزواري الصحفية ديال الصباح، الصحفية المرتشيه النيشان. انت هي صحفية مرتشيه، وانا اول واحد عطيتك الرشوه، ماشي رشوة بالنسبة لي، انا بغيت غير، لان قلت لك يا عادل غندير عملية على المراره، oui غادي لا نموت انا نموت. لا ما تموتي، لا ما تموتيش، غتموتي عا بالفقسه معايا انا، غتموتي عا بالخلعه انا معايا، غتموتي بالغديد والعالم هاني كلشي ديال الله. live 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 ديال الله ديال الله ديال الله. خلينا نكملوا ممكن. يلاه سير زير جيت عندي شي خوتي هنا خصني نقاد لهم داكشي ديال الله. ياك اخويا. مرحبا كلشي ديال الله. الله يحفظك ليا. لا لا مصحة والراحة، سير الله يكبر بك الله يحفظك. محمد زروال مرحبا بك خويا. خوتي يسمحوا لي انا ما على حساب القراية، لان هاد واحد كما كنقول لكم راكم عارفين ما يمكنش لي غنجي كما قلت وراه كيدير وراه كيفاش شنو كيدير هذا عادل الميلودي في الحياة ديالو. انسان عادي غادي بحالي بحال اي الناس، انا ولد 9 شهور بحالي اي مواطن في المغرب، بحالي بحالو اي مواطن كما يكون، غيكون ريفي، غيكون شلح، غيكون امازيغي، غيكون غربي، غيكون، انا بحالي بحال اي واحد. انا راه ما يزيد على حتى شي واحد وما احسن مني حتى واحد. انا تقاد الحمد لله، ربي خلقنا كاع ولا 9 شهور، ما عندنا حتى شي، ما عندنا غرام، ما حتى مشكل مع حتى شي واحد. هاد السيدة باغا دير لي المشاكل اللي هي النوره الزيزوار، لان هذا ال live خاص عليك انت وعلى ذاك القرد ديال الموسماعر، لانه هذاك ماشي راجل، باقي كيدير فتنة وباقي كيشري عباد الله. السيد ذاك المرة اللي فاتت وما بغيتش نقولها ليه، عاطيها 15000 درهم باش déclara بيا وديكلارات بيا وقالت لهم انا باغية تعويض 80 مليون، ولكن وصلنا عند القاضي لقيتو ولد الناس. القاضي اول كلمة قال لي اقسم بالله العلي، وانا كنقولها في ال live وهو غيكون حاضر، القاضي قال لي سي عادل انت قال لك الشجرة المثمرة دائما تقذف بالحجارة، قال لي انت كيستغلوا الطيبة ديالك وكيبقى يلوحوا لك الهضرة في الفيسبوك وانت كتبقى تجاوبهم وما خصكش تجاوبهم. ها هذا قاضي تبارك الله، هذا قاضي ماشي غير اي حاجة، هذا راه قاضي يعني شي حاجة، اش غادي نقول لك، شي حاجة ديال بصح. قاضي ملي يقول لك بحال هاد الهضرة يعني قال، وعاد قال ليه السيد راه ما سبك ما عيرك، هذا قاضي قال للمحامي قال راه ما سبك ما عيرك، اذا واش السي عادل الخطابي واش انت غديكلاري بهذا السيد هذا؟ قلت لهم اخوتي انا ما مساليش الكلام، انا بوزبال ما كنساليش ليه، لان انا ما عنديش الوقت انا باش نبقى نديكلاري بهادي ونديكلاري بهذا ونديكلاري بالاخر ونديكلاري بالاخر. normal انا ما عنديش علاش غنديكلاري بها. اذا انا ميكس على دابا فاش شافتني ميكس عليها باغا شي 80 من وحده كتسناني نسبها ونعاير، انا ما غنعايركش ما غنسبكش، غادي نقول لك انت صحفية مرتشيه وانت كيرشيك موس القرداوي باش. ديري ال buzz على ظهر شي وحدين، ولكن صحفيات جاو غير من موراك وداروا ال buzz وفهمتيني وقارين عليك وفاهمين عليك. اما انت بارك عليك غير تريحي في الكباري، لان فين ما ندخل شي كباري كنلقاك normal، فين ما كندخل شي كباري اختي كنلقاك. عمري قلت شي واحد كنلقاك اختي حاطه قريعه ديالك، الله يسهل عليك الله يعاونك شغلك هذاك، فهمتيني. وباش كتعجبني انت كتصوري داك الشيء وكتخرجيه في الفيسبوك، انت اللي كتصوري ماشي انا، ياك انت اللي كتصوري داك الشيء وكتخرجيه في الفيسبوك ديالك، وتصور هذاك الفيسبوك ديالك وانت حياتك هذيك حره فيها، تصوري مع قرعه دروس، تصوري مع وحده قرعه كاع، تصوري مع من ما بغيتي، شغلك هذاك. ما عندي ما غادي نقول لك، لان انا ما عندي حتى علاقة معك انت اصلا، هذا هو الواقع. وبالنسبة لواحد البارح عاوتاني معنا مياكس عند الفيسبوك، عرفتي دخلت لقيت واحد المشرط، واحد خينا كيهضر عليا، نعطيه غير انا هذا لان غنجيو من الاخر. قال لي انا ما نعرفش امك ولكن انا نعرف بوك، يعني تعرف لي بو انا بو ميت وامي ميت، انا ما نعرف لا امك ولا بوك، ولا غنقول لك كلمة وحده، انت كون كنتي راجل ما غاديش يشرطوك بين، هذا هو الواقع. هذه اللي غنقول لك انا، لان انت مولف في الحبس كتباس وداك الشيء ديال الله شغلك هذاك، انا ما غاديش لانك انت غنهضر عليك بزاف، فهمتيني. هذا هو الواقع، لانك انت كون كنتي راجل ما غاديش يشرطوك، هذه كيقول لك اما كون كنتي حدايا غنعذبك في الحياة ديالك، لانك انت راه ما كتعرفنيش واقيلا، فهمتيني. داكشي اللي كدير انت دابا متكي عليه درتو واحد الوقت انا، لانني انا راه ما يسلم مني حتى واحد، راه بحالك انت نبهدلو، اقسم بالله تنبهدلو بالمباشر، وغدوز الايام وغتلقاني حداك مباشرة، نعجبك ولا ما نعجبكش؟ نعجبك، اقسم بالله تنعجبك، كلشي ديال الله. واحد خينا قال لي واش كتخاف من بشرى الضوء؟ بشرى الضوء انسانه كدير داكشي اللي خصها دير. بشرى الضوء علاش نخاف؟ انا ما كنخاف حتى شي واحد، انا خاوف من الله سبحانه وتعالى. بشرى الضوء عطيتها فوقتها، ملي درت راه اول واحد درت معايا هو انا، عطيتها العصير في الوقت ديالها هذاك، فهمتيني. انا ما جبداتنيش، كون قالت عليا غير شي كلمة وحده خايبة نعجبكم فيها، ولكن هي ما قالت لي حتى حاجة باش نعجبك. ما كيخلعني حتى شي واحد في العالم من غير الله سبحانه وتعالى. انا كنموت على سيدي ربي، وكنموت على الشعب المغربي، وكنموت على les fans ديال عادل الميلودي. هادو هما الوحيدين اللي نحترمهم بزاف، هذا هو الواقع. les fans عادل الميلودي، الجمهور المغربي والشعب المغربي وكل شيء ديال الله، ما الباقي ماشي شي حاجة، هذا هو الواقع. شكون هادي؟ راه البارح عيراتك، شكون هادي؟ راه ذاتك، راه باغي تشهر. هادي الميلودي عنده الحقيقة في الدقيقة. bon courage. شكون هادي اللي عايراتني؟ انا ما يقدر يعايرني حتى واحد، نتحدى شي واحد يعايرني اقسم بالله. هي اللي عايراتني نوراس ليكسيس، الله يحفظك. قول لي شكون، غير شكون اللي عايراتني، غير نعرف شكون اللي عايراتني باش نبقى معكم. انا معكم، انا راه كنموت عليكم، انا هذا هو الواقع. انا راه ما على بالي في حتى شي حاجة، انا بنادم. علاش انا شوف، انا بغيت نميك اصلا من هذا ال live، ما بغيتش نبقى ندير ال live، بغيت بنتي انا كنتقل عليكم، وانا عارف كل نهار ال live بزاف بزاف بزاف، راه بزاف صافي، ولكن مرة ما فيها باس. ولكن انا باش نعس نفيق، انا مياكت على هادشي وخليت العالم على خاطره. وشيخ صباح لقانا وحده ما كتسوى حتى بصله، وحده لابسه حوايج المرتي وكاتبه لي هادي الميلودي. ما نعرف، ما فهمت شنو بقات كتكتب عليا تما. وانا راه فيا باش هذاك الشيء كامل نمشي نديكلاري بها، ما ولكن انا ما مساليش لي انا نمشي نديكلاري بها، لان قدي انا خصها كيف كنهضر ما خصها تهضر معايا، ماشي تسنى موس القرداوي يعطيها 15000 درهم باش ديكلاري بيا، باش يقولوا راه نجمعوا لي 80 مليون باش يقسموها هو يديو 40. انا غنعطيكم 80 مليون، نتوما على شكون؟ نتوما في ملك الله. وكنتي حياتك كلها انت خدامه حياتك، وتموتي وتفيقي وتنعسي وما تصوريش 80 مليون، حياتك انت وداك القرض، هذاك القرض اللي معاك حتى هو اللي بركي يشري في عباد الله ويشري في العالم الثالث. واش عمركم شي واحد ما عنده تعلق بالغنى ومع من مصور، مع دريس الروخ، مع هذيك الاخرى اللي سميتها هذيك اللي مثلات مع كبور، داك الشعيبيه حتى هي ما عرفتها سميتها بعدا دنيا بوطازوت، دنيا بوطازوت مصور معاه. وهذا انسان يعني شنو باش عارف راسك، انسان مهصلص، انسان انا بعدا ما نقدرش نشد نكون عندي دار في كازا ونبقى ندخل لها عباد الله، نشري لهم الشراب ونجيب لهم البنات، انا ما نقدرش نديرها. انا ماشي عمرني ما نقدر ندير هادشي هذا، ولا نجيب فنانات ودريات ونجيب لهم الدراري اللي بغاو هما، انا ما نقدرش اخويا ندير هادشي كيديروا هاد الديوتين. انا هادشي ما نقدرش نديرو، انا كنخدم بالرجوله وعندي الحقيقة في الدقيقه. وهادشي هذا نشكون نيشان، انا كنهضر على نيشان، هذا هو الواقع خويا. انا راه ما عنديش دار في كازا باش ندخل فيها اللي ندير فيها داكشي ديال دخل خرج، انا ما عنديش اخويا مع داكشي. علاش دخل خرج؟ باش يدوزوني في الدوزيم ولا يدوزوني في شي مسرح محمد الخامس ومحمد السادس باش نبان معاهم، باش نغني نقول لهم الحماق حماقي، والحماق حماقي ديالي راه من مور الحماق حماقي راه ما كاينش، عمرك ما تكون، باش غنمشي شي حاجة ديالي انا. وهذيك الدوزيم راه كدوز بمليون الف مرة كدوز disque ديالي انا. وهاد خيتي اللي قالت لكم هاد عادل الميلودي كيدوز في الراديوات، ال disque ديالو ما كيدوزش في الراديو لانه ال disque ما عندهمش مستوى. هاد عادل الميلودي المستوى اللي عنده، شوف، بلا اذاعة بلا راديو بلا حتى شي حاجه، داير ال buzz غير من صحابو، من les fans ديالو، من الناس الواعرين اللي عندي في الفيسبوك. لان هاد الفيسبوك هاد ال live اللي كندير، وانا على يقين اقسم بالله الا داخلين عندي هنا قضاة، داخلين عندي محامون، داخلين عندي مهندسون، داخلين عندي الناس ديال الترجمه. هذه دي بعدا تحية من هذا المنبر، كنوجه تحية خويا وحبيبي مولاي الحسن والناس ديال كازا، نموت عليك مولاي حسن، احسن ترجمان في العالم. هذا مولاي الحسن الترجمان هذا، وعمر واحد الترجمان عنده bac plus 11 وقال لي انت فيلسوف، كيفاش غتجيك هذه القضية؟ واحد وانا ما قاريش ال quatrième ما وصلاش ويقول لي انت بلاش، حيت انا كنهضر غير في الحقيقه، ماشي question فيلسوف انني كنهضر، لا، غير الحقيقه، الحقيقة في الدقيقه. لان هاد الكلاب اللي هما كلاب بصح كلاب، كيخلي هذاك سميتو عزوز، عزوز هو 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 راه normal، راه بنادم وا وا وا، راه ما كذبش، راه بنادم وا وا. وريني شنو عندك، وريني شي حاجة عندك. انت فين ما تدور شي جيمي راجل، هذاك لا، هذاك عادل ما تجيبوش راه ماشي راجل. لا باش اخويا عرفتيني ماشي راجل، لقيتيني شي نهار ما نعرف، خليني عليك اخويا، بعد مني، ماشي راجل. علاش ماشي راجل؟ هذا راه عادي راجل ونص، الحمد لله، عنده مشاريع ديالو، كياكل رزقو بحلالا طيبه، حلالا طيبه. لانني انا كنعرق، واي حاجة كنديرها كندير بالافكار ديالي وبداك الشيء ديالي، كندير شي حاجة اللي هي ديالي ماشي ديال شي واحد اخر، وما كناخذ حتى شي واحد. زعما انت غير ال disque الاخراني ديال مامينو، وال disque اللي قبل منه ديال الشيخ الريميتي ديال دقداقه، والحماق حماقي ديال عادل الميلودي. انت شنو عندك؟ وكتهضر على الداودي، كتقول لي هذاك راه كيدي ال disque وكيشفر، وانت بعدا شنو عندك؟ انت اللي ما كدي حتى حاجه، شنو عندك ديالك؟ وريني شي حاجة ديالك، شي حاجة دارت لك boom ديالك، شنو هي؟ ما انت بعدا ما دير فيها، ما انت ما عندك حتى علاقة مع الغنى، ما تغنيش حبات. اما الداودي انت عارف، ما نسب ونقول لي خنزير، نقول لي اللي بغيت، ولكن راه فنان، نقول لي اللي بغيت، هذاك فنان. انا كنعايرو و quand même ومخلى ما دار وكيحترمني وما بغاش يجاوبني لانني عارف كيطلع لي الدم كنهضر، ولكن هذاك راه فنان. اما انت ما فنان والو، انت انسان كترشي في المرتشيات وكتدبر عليهم باش انا يبهدلوني. انا راه ما غيبهدلني حتى واحد، انا اللي غنتبهدل. شي الوحيدين اللي يقدروا ينزلوني لتحت هما الجمهور ديالي، يقدروا ما يعقلوش عليا، ما يعرفونيش لانني انا كنخربق. هما عارفين الجمهور ما كنخربقش، عارفيني كنهضر الحقيقه، عارفين قلبي بيض، عارفيني ماشي مجرم، عارفيني ماشي كذاب. انا هذا من عند يوسف بريني، قالت لي عنده فنان كبير خويا عادل، الله يعز فيك اخويا يوسف، راه سميت ولدي الله يكبر بك. انا عندي هذا الجمهور كنحترمهم كنقدرهم، هاد الجمهور هادو راه هما باش بان هاد عادل الميلود. انا كنهضر معاهم نيشان وما كاينش كذاب وماشي صلاش وماشي منافق وما عنديش مع النفاق وما عمرني ما نافقت في الحياة ديالي. هذا هو الواقع، لان انا كنجي نيشان وماشي كذاب وما عمري نتحدى شي واحد يقول لك عادل. راه انا كنعاير اي واحد، راه انا كنعاود نقول لكم، راه اي واحد دخل عند شي واحد وبدا كيعاير فيه، راه الاخر normal tactiquement غينوض يتعاير هو وياه بداكشي ديال الله. ولكن الانسان غيدخل خويا عادل السلام عليكم، نقول لي داك السلام نعايرو على حشومه، لان انا ما مربيش، لا بالعكس انا مربي وعندي ناس واعرين. انا كنخاف غير من المنافقين بحال هذاك موس القرداوي وهذيك ديك المرتشيه ديال داك سميتها نورا الزيزواري اللي باركه باغا دير لي الفتنة. انا راه ما حتى ما غيدير الفتنة، وانا كنموت على les fans زوينين ديال عادل الميلودي، كنموت عليهم وكنحبهم وخدام على راسي، خدام على راسي الحمد لله ولله الحمد. كما قلت لكم قبيلة، الواعرين، الحاجات الواعرين اللي هما في العالم. شوف ساريت خمسة القارات، خمسة ديال القارات. نتحدى شي فنان مشى لبانكوك، نتحدى شي فنان مشى للهند، نتحداه. هذا هو الواقع. شنو يبقى لنا؟ مشى لاسبانيا، مشى للطاليان، والطاليان صبابنا خوتنا هذوك حبابنا، هذوك كانوا كنمشي عندهم الضيوف، ماشي كنمشي نخدم، لا كنمشي ناكل عندهم سكسو، ناكل عندهم داكشي السلاطه ديال المغرب، كيرحبوا بنا الحمد لله. الحمد لله عندنا جالية عالمية في اوروبا خطيرة ومحترمه ومقدره، والله يعمرها دار، كيحترموا اي فنان، ماشي غير انا، اي فنان كيدير معاه زوين. هادشي اللي كاين، normal العادي. كيفاش؟ قلتها لهم مليون ونص ديال 15000 درهم. حنا غنبيعوها. 15000 درهم اللي عطيتي، اللي عطاك القرض باش عطيتي المحامي باش تشدوا نتوما 80 مليون تقسموها. راه الاخبار كلها عندكم. على ديك normal الجريدة 10 مليون، حنا غناخذوا تعويض. عويل هادشي هذا. وساعات. ولكن التعويض ديالنا حنا ماشي حنا بغيناش تعويض، بلاتي، حنا ما بغيناش تعويض الفلوس، حنا بغينا تعويض غير انت تبهدلي كي جيتك وانت مبهدله خلوق، لان انا ما في انا فيما كندخل شي كابري يكون خدام فيك كنلقاك حاطه قرعه ما عرفت اختي ومصوره مع قرعه ولا فيسبوك، واش غتقول لي لا؟ وهذيك normal، هذيك حياتك، شغلك هذاك، شربي كمي شغلك هذاك، انا ماشي شغلي في هادشي هذا، حياتك هذيك، ماشي شغلي. سكتونا الله يرحم بالو، انتوما كديروا لي البلباله، انتوما كتجيو الطيارة، خليونا نهضروا مع الناس اصاحبي، بعدوا مني. جاحلو. هذيك حياتك الشخصية، انا ما عندي ما ندير بها نيشان. قلت لك الو. هذيك راه مدفوعة مسكينه مدفوعة. محمد النادي الله يكبرك، حمزة الميلودي الله يكبر بك، صلاح لادوس الله يحفظك اخويا صلاح لادوس، انت معايا normal. فهمتيني؟ هذا هو الواقع، الانسان كيهضر على الحقيقة، هذه الحقيقة خوتي. المهم انا جيتكم من الاخر باش نقول لكم شنو كاين، واي واحد غادي يهضر عليا رانا ما غاديش نزقلو بحال كما قلت لكم. داك المشرط انا ما غنهضرش عليه بزاف، وانما كون كان هو راجل بعدا باش يهضر بزاف، كون كان هذاك راجل ما غاديش يحنكو، لانه باينة غير متحنكه، باينة كان كيتباس في الكريه normal. ما عنديش مع الهضرة، لان انا وتسكى انا في الرملة ما نلبسها، شريها شي خسر على راسك واحد 600 ريال، فهمتيني؟ ولا جي عندي بعد نخدم انا وجهه بحال محنك وجهك بحال المرأة، بعد من صافي خلي كلشي ديال الله. هذا هو الواقع. محمد الاجدي، محمد الاكدي، مرحبا مخيل الاكدي، مرحبا خوتي. المهم هادشي اللي كاين، انا l'essentiel انا راه هاد الناس هضروا عليا في جريدة الصباح، انا نقول لك جريدة الصباح وقال لك عادل كيدير وما كنشوف. انا كنموت على les fans ديالي، كنموت على الشعب المغربي، كنموت على اي طرف في البلاد ديالي، كنموت عليها من طنجه للقويره ومن الحداده للحداده وعاش محمد السادس والباقي ما على باليش. نموت على les fans الزوينين ديال عادل، نموت على الشعب اللي هو حقيقي، الشعب اللي هو حقيقي، لان من تقول حقيقي عرف الشعب المغربي. نموت عليكم خوتي وسمحوا لي. وهذيك اللي ما احتمال غير، لان هذيك المرتشيه هذيك انا غنرفع عليها دعوه، وهي دابا مدينة غتسمع ديك ما غنشوف والله ما غنرفع عليك دعوه. لا انا نعرف عليها. هي ال manager ترفع، اما انا ما لان بحالك انت ما كنرفعش انا، فهمتيني؟ بحالك انت كنرفع عليهم القلم، فهمتيني؟ كنولي حمق معاهم بحالك انت، كيولي عليا انا مرفوع القلم normal. اذا شوفي هذاك انت مرتشيه، وهذاك اللي كيدبر عليك اللي هو مسمار اللي عطى 15000 درهم داك المحامي، غنقول لكم كلمة واحدة، انت وياه، انت حبل ديالك قصيور، انت حبلك قصيور ما عمره ما يطول، وهذاك ما عمره ما يطلع. ارا ما تشريو، ارا ما تشريو في عباد الله، وارا ما تدوزوا في المهرجان، وارا ما تدوزوا في الخدمات، وارا ما ديروا كلشي بالفلوس، وهادشي كامل ما ديروا حتى لعبه، لانكم نتوما لا تساوون. هذا هو الواقع، هو قرد وانتيا مرتشيه. ديما كيعاودوا سال الحبلة، يلا وديما ديهم تعاودوا. خوتي les fans زوين، سمحوا لي الله يرحم بالوالدين، راني كنموت عليكم والله يعطيكم العز، الله يكبر بكم. عند خوكم عادل الميلودي، نموت عليكم، صحة وراحة، سمحوا لي الله يحفظكم.